تخيلوا أن المكان الذي قام فيه الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بإهانة الملك الأردني وإهانة الرئيس الأوكراني حضوريا، قام السيد عبد الملك بدر الدين الحوثي بإهانة ترامب وإذلاله به غيابيا. هذه حقيقة صادمة ومدهشة وصارخة يجب أن تعيها أمريكا وعبادها وأراذلها وأحذيتها من الأعراب والأغراب من الحكام والمحكومين الجميع. الرئيس الأوكراني يحتاج إلى أن يذهب إلى البيت الأبيض من أجل أن يكسب رضا أمريكا وودها ويطلب دعمها ويقول لها شكرا، لكن في المقابل ماذا فعل ترامب؟ أهانه وأذله ومسح به بلاط البيت الأبيض أمام العالمين. الملك الأردني أيضا فعل الشيء نفسه من أجل أن يكسب رضا أمريكا وودها وينفذ أوامرها، لكن في المقابل قام ترامب بإهانته وإذلاله حتى انتفخت أوداجه وأحمرت وجنتاه. وكثير من الزعماء والرؤساء فعل بهم وبأشياعهم مثل ما فعل بهذين الرئيسين، بعضهم في العلن وآخرون في الخفاء. لكن في اليمن هنالك استثناء دائما. أمريكا وجدت نفسها أمام قائد عدو وأمام جيش عدو وأمام شعب عدو، ولسوء حظها بأن هذا العدو لا يمكن التخاطب معه إلا بلغة الحديد والنار. ولهذا فعلت الإمبراطورية الأمريكية من قبل ما فعلت، وفعلت ما فعلت من بعد، وكان البحر والجو ساحة التخاطب. أمريكا على حين غفلة منها بماهية عدوها لم تقرأ الواقع جيدا ولم تقرأ العدو جيدا، ولذلك صفعها اليمن بيمينه وشماله مرات متتالية حتى أدخلها في غيبوبة. اليوم أمريكا فاقت من غيبوبتها، وبينما هي تحاول أن ترى كان أحدهم يهمس في أذنها قائلا: لقد قام اليمن بإرسال أسطولك البحري كاملا إلى ورش الصيانة.